اللهم إن كانت هذه ليلة القدر فلا تحرمنا أجرها ولا أجر صيامها ولا أجر قيامها. اللهم اكتب لنا في هذه الليلة رحمة وغفرانا واجعل لنا في الجنة مقاما. اللهم اجعلنا في هذه الليلة ممن عتقت رقابهم وتقبلت صيامهم وقيامهم. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجا المخلصون ونحن عبيدك المذنبون. اللهم اجعلني في هذه الليلة من السعداء وروحي مع الشهداء. اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع، وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئس البطانة. اللهم هب لنا نفوسا راضية وصدورا من الهموم خالية وقلوبا بحبك صافية وأتم علينا بالعافية. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا واجعلني عند والدي مرضيا. اللهم سخر لي كل ما أريد ولو كان في نظري مستحيل ولكنني أعلم أنك على كل شيء قدير. يا رب سخر لي من الأقدار أطيبها ومن التباشر أسعدها ومن الأرزاق أوسعها ومن السعادة أكملها. اللهم أنت الحليم فلا تعجل، وأنت الجواد فلا تبخل، وأنت العزيز فلا تذل، وأنت المنيع فلا ترام، وأنت المجير فلا تضام، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لا تحرمني سعة رحمتك وسبوغ نعمتك وشمول عافيتك وجزيل عطائك، ولا تمنع عني مواهبك لسوء ما عندي، ولا تجازيني بقبيح عملي، ولا تصرف وجهك الكريم عني. اللهم إنك سلطت علينا عدوا بصيرا بعيوبنا مطلعا على عوراتنا، يرانا هو وقبيله من حيث لا نراهم. اللهم فأيسه منا كما أيسته من رحمتك، وقنطه منا كما قنطته من عفوك، وباعد بيننا وبينه كما باعدت بينه وبين جنتك. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد ويا منجز الوعيد ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجني من حلق الضيق إلى أوسع الطريق، بك أدفع ما لا أطيق. اللهم يا محول الأحوال حول حالي إلى أحسن
أحسن حال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه. يا صاحبي عند شدتي، ويا مؤنس وحدتي، ويا حافظي في غربتي، ويا ولي نعمتي، يا كاشف كروبتي، ويا سامع دعوتي، ويا راحمي في عبرتي، ويا مقيل عثرتي. اللهم فرج من عندك كرب الوثيق، واكشف عني كل شدة وضيق، واكفني ما أطيق وما لا أطيق. اللهم اغفر للذنوب التي تحل النقم، واغفر للذنوب التي تغير النعم، واغفر للذنوب التي تهتك العصام، واغفر للذنوب التي تنزل البلاء، واغفر للذنوب التي تعجل الفناء، واغفر للذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر للذنوب التي ترد الدعاء، واغفر للذنوب التي تمسك غيث السماء، واغفر للذنوب التي تحبس الأرزاق. يا مسهل الأسباب، أكثر من حولنا الأحباب، ولا تغلق أمامنا الأبواب، واجعل دعاءنا مستجاب. اللهم إنا نعوذ بك من فواجع الأقدار، ومن فقدان الأهل، ومن حزن القلب، وحرقة الشعور. يا من تسمع الأصوات وإن خفيت، وتقضي الحاجات وإن عظمت، وتجيب الدعوات وإن ثقلت، وتغفر الزلات وإن كثرت. اللهم اجعلنا ممن استغاث بك فأغثته، ودعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وتوكل عليك فكفيته، واستعصم بك فعصمته، ووثق بك فحميته، واستهداك فهديته، وانقطع إليك فأويته، واستنصر بك فنصرته، وتاب مقبلا توبة وأناب إليك فرحمته. اللهم اجعلنا من الشاكرين، وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين، واغفر لنا وأنت خير الغافرين. اللهم يا مسبب الأسباب، يا فاتح الأبواب، ويا سامع الأصوات، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا غافر الزلات.
اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك. اللهم في هذا اليوم اجبر خواطرنا وأسعد قلوبنا. اللهم إن في قلبي كثيرا من الكلام لا أعلم كيف أرتبه ولا أعلم كيف أقوله، فإنك تعلم وهم لا يعلمون، وإنك تقدر وهم لا يقدرون. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري، ولا تبتليني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل، ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم صف قلوبنا واغسل ذنوبنا واستر عيوبنا وزك نفوسنا. اللهم اجعلنا ممن طاب ذكرهم واستمر أجرهم في حياتهم وبعد موتهم. اللهم يا ودود أسألك لذة السجود ودعاء غير مردود وفرجا ورحمة منك يا معبود، وأبعد عنا البلاء ورفع شأننا ومقامنا في الأرض والسماء. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم لا تحرمنا من أمنية تفرح قلوبنا وتوبة تجلي همومنا وتوفيقا ينير دروبنا وسعادة تذهب أحزاننا وبركة تلازم أعمارنا وعملا يرضيك عنا. اللهم ندعوك أن تصلح حالنا وتسعد حياتنا وتحقق ما في بالنا. اللهم إنا في كرمك طامعون ولعفوك قاصدون ولرضاك راجون، فلا تحرمنا من حبك وعفوك ورضاك. يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى وقدر فهدى وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى. اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها. اللهم لا تحرمنا لذة السجود بين يديك ولا لذة النظر إليك. اللهم اجعلنا في هذه الليالي المباركة من الذين تسلم عليهم الملائكة. يا رب تقبل منا وعلى طاعتك أعنا وأكرمنا ولا تهنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنا
وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لا منجا ولا ملجا إلا نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا وحيثنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة ربي هي دارنا وقرارنا. اللهم إني استودعتك نفسي من كل حب كاذب ومن صداقة منافق ومن قلب حاقد ومن عين حاسد يا مؤنس وحدتي يا راحمي في غربتي ويا ولي نعمتي ويا مفرج كربتي ويا سامع دعوتي ارزقنا سعادة تمحو الأحزان ويقينا يزيد الإيمان وصحة تعافي الأبدان ونسمات من لها الإطمئنان واكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب وتفريج الهموم والغموم. اللهم ألهمني في أمر الصواب ويسر لي في كل مسألة جواب ونجني من كل أنواع العذاب وبيض وجهي يوم يشتد الحساب وزين مجلسي بخير الأصحاب واجعل دعائي مستجاب يا قاضي الحاجات يا كاشف الكربات يا مجيب الدعوات يا غافر الزلات يا فارج همومنا ويا شارح صدورنا
اصلح أحوالنا وحقق آمالنا واشف مرضانا وارحم موتانا واسعد قلوبنا. اللهم سعادة تمحو الأحزان وصحة تعافي الأبدان، واحفظ علينا النعم وادفع عنا النقم، وارزقنا حلو الحياة وخير العطاء وسعة الرزق وراحة البال ولباس العافية وحسن الخاتمة. اللهم لا تجعل لنا جرحا إلا لأمته، ولا كسرا إلا جبرته، ولا ألما إلا سكنته، ولا وجعا إلا أبرأته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا حزنا إلا أذهبته. اللهم فرحة تبكي العيون وتزين الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. يا ربي أناجيك بقلب أيوب ولست ببالغ ضره، وبدمعة يعقوب ولست ببالغ صبره. اللهم أرحني بعد التعب وأسعدني بعد الحزن وكافئني بعد الصبر. اللهم إني أعيذك قلبي من وحشة الدنيا وكدرها ومن حر جهنم وجمرها. اللهم لا تسكن في قلوبنا إلا الحلال ولو طال بنا الحال. اللهم اجعلني ممن أقبل تائبا فقبلته، وسألك سؤالا فأعطيته، وشكى لك همه ففرجته، وعلمت فضيحته فسترته. يا رب كن لي حبيبا وقريبا ولدعائي مجيبا. اللهم إني أعوذ بك من همي يسهرني ومن حزني يكسرني ومن تفكيري يرهقني ومن أمري يبكيني. اللهم أبعد عن ناد الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء وحسن الأداء وبركة العطاء. اللهم اكتب لنا محو الذنوب وستر العيوب ولين القلوب. اللهم لا تجعلني حزنا يقلقني ولا هما يسرق النوم من عيني، ولا تحرمني أمنيات تفرح قلبي وتوبة تجلي بها همي وسعادة تذهب بها حزني وعملا يرضيك عني. أدعوك أن تصلح حالي وتسعد حياتي وتحقق ما في قلبي. اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء وصاحب السوء وجار السوء وصديق السوء. اللهم إني أعوذ بك من المنافقين ومن الخائنين ومن ذي الوجهين ومن ذي اللسانين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا
يا ذا القوة المتين ويا خير الناصرين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان رزقي في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه اللهم يا من تسمع الأصوات وإن خفيت وتقضي الحاجات وإن عظمت وتجيب الدعوات وإن ثقلت وتغفر الزلات وإن كثرت اللهم يا كريم يا عظيم نسألك أن تكسينا حلل السعادة والمهابة وأن تحفظنا من الهم والكآبة وأن تلهمنا الدعاء أوقات الإجابة يا من خلق فسوى وقدر فهدى يا من يكشف البلوى ويسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى وينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى يا من لا تراه العيون يا من لا تخالطه الظنون يا من لا يصفه الواصفون يا من أمره بين الكاف والنون يا من يقول للشيء كن فيكون اللهم لا تجعلني وجعا لأحد ولا تجعلني ثقلا على قلب أحد ولا تجعلني سببا في بكاء أحد واجعلني يا الله كغيمة مرت وراوت ثم ولت وأمطرت اللهم ارزقني فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم اللهم خفف عني ثقل هذه الأيام فقد امتلأ قلبي بالأحزان يا رب لقد ضعفت ولا غيرك يقويني ولقد يئست ولم أفقد فيك يقيني ولقد ضللت ولا سواك يهديني ولقد غرقت وأنت وحدك منجيني يا رب اجعل عفوك عني دائم ورضاك علي قائم واجعلني من الذنوب نادم اللهم قوني بك حين يقل صبري ولا تتركني حين يغلب أمري وكن معي حين يضيق صدري ولا تحاسبني بقلة استغفاري اللهم اغسل قلوبنا من أوجاعها وألسنتنا من أقوالها وأعيننا من خيانتها اللهم لا تحرمني لذة السجود بين يديك ولا لذة
النقصد وأنت المقصود، ومن نعبد وأنت الرب المعبود، ومن نطلب وأنت صاحب الكرم والجود. يا رب اجعل عفوك عني دائم، ورضاك علي قائم، واجعلني من الذنوب نائم.